السلام عليكم خاوتي. لقيت في التعليقات بزاف ايجابية ولقيت بعض السلبيين طفيليات، قال لك علاه ما تحكمش ال métier تاعك وتدخلوا برك تخدموا برك ومنا. شوف خويا العزيز، انا نجاوبك من هنا ونعطيك الاجابة المقنعة. انا بعد لقيت بلي راني وبفضل الله الرجل المناسب في المكان المناسب، يعني انا الناس تعرفني وانسان معروف والحمد لله يا ربي. ملي كنا نخدموا بالصدق والمصداقيه مش هذا وين تسمى الناس كي تجي تمد لي صواردها نشري لها طوموبيل على بالهم عند من راهم حاطين صواردهم. وانا هو اللي ديما نقول مداير حمله تاع عارف وين تلوح صواردك، عارف وين تحط صواردك. تسمى كما نقولوا لازم تروح الانسان ثقة في اي مجال. راني نحكي لك في اي مجال تعامل تاعو بصوارد كبيرة، سواء في الاثاث سواء في الطوموبيلات سواء في اي حاجة. هذه الاولى. الثانية خويا العزيز، اللي ما يشتيش الخير للناس او ما يجيش الخير، الخير راهو وين؟ انا كما كاين اخرين غضهم الحال كيف راهي الاسعار مليحة، الاسعار مليحة خويا العزيز، وماذا بينا الشعب كامل يركب. وانا يا راني نعطيك حاجة، انا الاسعار اللي راني حاطه ما نضمن لك حاجة واحدة، تروح تجيبها وحدك من الله شي ما تجيبهاش بالسومه هذه، تروح تجيبها وحدك من الله شي ما تجيبهاش بالسومه هذه اللي نعطيك من الاخر. الاسعار اللي راني حاطهم وراني حاط الاسعار تاع السيارات les disponibles، ما نحكيش بحاجة مش موجودة parce que كي الهضرة بزاف ومن بعد الصح ما كان والو، اي ما كانش اي منا راحت جات هذه الحكاية. كاين حتى في la Chine باش نتفاهموا تاع كاينه وبالسعر الفلاني ومن بعد ما كانش، فهمتني كيف؟ هذه الاولى. وقلنا رانا نجيبوا في السيارات باسعار كنت تروح تجيبها وحدك تسقام لك اكثر. سما ماذا بينا الخير لينا وللناس كامل، وبربي ان شاء الله كامل تركبوا خاوتي. والاسعار 249 ومازال كاين اسعار قل السيارات واحد اخرين، والاسعار راهي ممتازة بربي ان شاء الله. الطارو كاين والجولف 8 et demi كاين في الوزن نحكي، وال A3 كاينه، واللي يحب الاسعار نمدلوا الاسعار ما كان حتى مشكل. هذا كما ال A3 ما حبيناش نمدلوا السعر تاعها هنا باش ما يغيظهمش جماعة الحال. برا راه يدير بين 970 980، وعندنا حنا راه يدير سومه ما كانش كي dédouaner تكمل خلاص تخلي هذيك شغل 150 كي والو فايده ليك. ومرحبا بكم خاوتي.